السلام عليكم خوتنا محبي وعشاق الهواتف العالمية، محبي صفحة أكرم فون. كما عودتكم كل يوم فيديو جديد على الهواتف الجديدة والمستعملة. خوتنا، دخلنا arrivage باهي في الهواتف المستعملة، معظمها جديدة، هواتف عالمية وفيهم l'affaire. تبعونا في هذا الفيديو. الهاتف الأول اللي راح نتكلموا عليه هو بدون إطالة ال S22 Ultra، 128 la RAM 8، les deux couleurs، noir و le grenat. L'état تاعهم 10 sur 10، original، CE européen، double puce. راح نحطوه بافضل سعر ونتحدى اي واحد يحط بهذه السومه اللي راح نذكرها انايا. S22 Ultra بسومه تاع ال S21 Ultra اللي هو 7 ملايين و900. S22 Ultra خوتنا يبيعوا فيه حتى ل 10 ملايين، حنا عند محل اكرم فون رانا نحسبوا فيه غير ب7 و900. كما عندنا S22 Ultra 256 la RAM 12 بافضل سعر 8 ملايين و600. عندنا فيه ال vert وعندنا ثاني فيه ال noir. 8 ملايين و600، 256 la RAM 12، CE européen، original. عندنا l'affaire ثاني في 13 Pro Max 128، batterie 92، 80، 81. خاوتنا هذا original، CE européen، وحاجه ما هي معاوده فيها، بافضل سعر باذن الله عند محل اكرم فون اللي هو 11 مليون و700 128. كيما عندنا ثاني 256 نتاعو في 13 Pro Max toujours، راه عندنا ثاني فيه افضل سعر اللي هو 12 و 200. كنا نحسبوا فيه حتى 12 و 900. هذا arrivage جديد وسومه جديده. كيما عندنا ثاني l'affaire في 13 Pro، هادو كامل original و CE، ودي تشيكي وين حبيت، vérifier وين حبيت. 13 Pro عندنا فيه les deux couleurs، batterie 81، batterie 84، 84 9 و800. وعندنا batterie 81 9 و700. L'affaire ثاني راهي عندنا في ال 14 Pro Max، حبات الله يبارك ما شاء الله، تقعد غير تتفرج فيهم. عندنا فيه ال blanc وعندنا ثاني فيه ال purple. عندك 128 وعندك 128 la mémoire وعندك 256. 128 درناها بافضل سعر اللي هو 14 مليون و500. كما عندنا ثاني 256 اللي هو 14 مليون و900. باذن الله هادو الاسعار تلقاهم غير عند محل اكرم فون، واللي يعرف التليفون راه على بالو واش راني نهضر. L'affaire ثاني راه عندنا في 15 Pro Max. خاوتنا هذا راه بال boîte نتاعو، presque جديد، 256 noir، noir foncé، 256 batterie 87، احسن سعر 17 مليون و500. كما عندنا ثاني 16 Pro Max 256، batterie تاعها 89، CE européen، وبال boîte نتاعو بافضل سعر باذن الله 19 مليون و900. كنا نبيعو فيه حتى ل 21 مليون و500. كيما ثاني عندنا 12 Pro Max 256، batterie 78، CE، افضل سعر 8 ملايين ونص، يفوت 9 ملايين ونص هذا. عندنا ال iPhone 14 128، batterie 84، CE ثاني، افضل سعر 8 ملايين ونص. كيما عندنا ثاني XS Max 256، batterie تاعو 78 و CE original، احسن سعر اللي هو 5 و200. هذا واش عندنا اليوم. Bien sûr بلا ما ننساو عندنا ثاني Smart 8، هذا بعناه 9 940، M 16 مازال بافضل سعر 3 و150. كما عندنا ثاني هذا Realme 12، قلت لكم عليه 29 150، نقدروا نديرو حتى ل 29 100. كما عندنا ثاني S21 Ultra، Note 50 Pro Plus بعناها 27، A 15 128 la RAM 6 ثاني بعناها بافضل سعر اللي هو 25، هذه بال boîte نتاعها. V 60 disponible عندنا. Magic 4 Pro راهو 5 ونص. و bien sûr عندنا ثاني Google Pixel كما راكم تشوفوا 7 a، 6، 7 Pro. L'affaire ثاني راهي في ال XR راهو 3 و 600. هذا واش راه عندنا اليوم، كل يوم فيديو جديد. ربي يجازيكم خير، دمتم اوفياء لنا، max de partage. سلام.